ماشي انت هذيك الممثلة هذه اللي كانت درتي كوافوره ياك؟ كوافوره؟ عمري ما لعبت اختي كوافوره. لا لا، ما تقوليش لي هذيك، ما تقوليش لي. الله اكبر، الله اكبر، تحية لله. وكنشوف قدامي ممثله. هباك باغي يهضر معاك، انا غادي ندوزو لك. عمك عبد الرؤوف راه عطيتو النمرة ديالك، راه غادي يعيط عليك. عمي عبد الرؤوف، انا غادي نشوف واش خصكم شي حاجة، وغدا ان شاء الله مورا العملية نرجع نشوفها واخا. لا ما خاصنا حتى شي حاجة، راه جبت معايا الماكلة وجبت معايا مانطا ومسند، نقلب على شي بلاصة فين الناس. ممنوع. يمشي معايا للدار. ولا فين هادي مثلا؟ بعد مني هو غادي. محمد عمي. سيري انت وياه. لاله عليا. سيدي قولي. عطاوك الكلام اللي غتقولي باش تمثلي به في الفيلم ديالي؟ لا باقي. واجد tout de suite. مالكم سعد على الميدان، راه قالت لي حامله. هي العيشوريات. سكات سكات، كفى. ضحكوا فيا النصارى يا مسخوطات، ضحكوا فيا لاله كارمين البطلة ديال الفيلم. عدنان qué pasa؟ غير طاسه. شكون انت الشريف؟ واش كدير عندي هنا في الدار؟ انا مع عليا. وزيدوا نهضر عمي. عمك؟ إيه نعم، من ولاد حريد. ولاد حريس، فين جات ولاد حريس؟ اقول لك وين اولاد حريد؟ هذه قريبه من جده. سير.